Bonjour. Donc, l'exercice numéro 5, série les compteurs asynchrones. Qu'est-ce qu'on demande dans cet exercice? On demande de tracer le logigramme d'un compteur asynchrone modulo 17 en utilisant des bascules JK à front descendant avec des entrées de forçage ou bien des entrées asynchrones SR qui sont actives au niveau O. Donc, comme d'habitude, on commence par déterminer le nombre de bascules nécessaires. Donc, n est égal à 17. Donc, c'est-à-dire, le compteur va compter de 0 à 16. Donc, le 17, elle est comprise entre 2 à la puissance n-1, 4, يعني 16, et 2 à la puissance n, 32, ou bien de la puissance 5. Donc, de cette manière, on peut conclure que le nombre de bascules nécessaires pour réaliser ce compteur asynchrone, n est égal à 5 bascules. Bon, puisqu'on a choisi 5, n, اللي هو 17, le modulo, elle est strictement inférieure à 2 à la puissance 5, اللي هي 32. Donc, normalement, السيكل هذا فيه اللي يعملوه 5 bascules ويعمل 32 états, mais on a besoin seulement de 17. Ce compteur est à cycle complet ou incomplet. Donc, c'est un compteur à cycle incomplet, puisque les états اللي عنده النجم يعملهم مش نوصل لهم الكل، juste مش نعملوا 17 états seulement، والبقية ils vont être forcés à 0. Donc, مش نقولوا مالا puisque هو incomplet باش يكون avec forçage. يعني هالكونتور نتاعنا اللي يوصل للموديلو اللي حشنا به اللي هو في الكام تاعنا 17، on va le forcer à revenir à 0. Donc avec forçage. Puisqu'avec avec forçage, il faut déterminer l'équation de forçage. هذاك علاش لازمنا نكتبوا. قلنا الكونتور هذا مش يحسب منين لمنين، مش يحسب 0 1 2 ainsi de suite حتى لقداش؟ حتى ل 16. دونك هذايا هو كونتور موديلو 17. كي نوصلوا توا لل 17 كما قلنا المره اللي فاتت، ال 17 هذيا مش تتحسب، ما تتراش. دونك ال 17 هذيا هي باش نستعملوها كوم فالور دو ريميز ا زيرو دو فورساج، باش ترجع لك الكونتور نتاعك لزيرو. باهي، دونك مالا لازمنا هنا نقولوا 17 كيفاش تتكتب بالبينير. 17 اللي هي ديسيمال est égale كيفاش تكتب بالبينير هي 1 0 0 0 1. دونك sur 5 بيت تعطينا الفالور هذه هي ال 17. دونك 17 هي 1 0 0 0. دونك كان نكتبوا لهنا كل وحده شنية نتاعها. هذا هو البيت اللي هو ال اس بي دو 0، بعدها Q1، بعدها Q2، هذه Q3، et enfin le MSB le most significant byte اللي هو Q4. دونك مالا كي نوصلوا ل 17 شنو هما لي بيت اللي باش يكونوا اكتيف؟ هما ال Q0 هذه اللي فيها 1 وال Q4. مالاش نجمو نقولوا لهنا، نجمو نقولوا اللي ليكواسيون نتاعنا اللي هي تاع الريميز ا زيرو ار زد est égale Q4 et Q0. Q4 et Q0. باهي، قبل ما نفاليديو هاليكواسيون هذيا نشوفوا احنا في لينونسي نتاع ليكزارسيس اللي هما لي زونطري دو فورساج اسكو سون اكتيف او نيفو او ولا نيفو با. نلقاو اللي احنا عندنا الريسيت نتاعنا اللي اكتيف او نيفو او. دونك الريميز ا زيرو تبقى كما هي R4 et Q0. Donc on a besoin هنا d'une fonction A. Donc لازمنا fonction A باش نعملوا بها l'équation de forçage ou bien de remise à zéro. Donc نتعداو مالا توا لللوجيغرام نتاعنا. Donc كما قلنا 5 bascules à front descendant avec des entrées de forçage S et R au niveau O. Donc أول حاجة نبداو بها قلنا on va transformer
لي باسكول نتاعنا اون باسكول تي. كيفاش نردوها؟ ديما نربطوا جي والكا في ال 1 في البلوس في البي سي سي. دونك جي والكا في البلوس، جي والكا في البلوس. دونك نتحصلوا هكا على 5 باسكول تي ايكيفالونت اللي هما سميهم دي ديفيزور دو فريكونس. باهي ليتاب الثانية باش نربطوا لي زورلوج. نعاود نذكر اللي بويسك عندنا لهنا لورلوج الاولانية تجيها لورلوج دو سانكرونيزاسيون هاش اللي تجي من جي بي اف باغ اكزومبل. بالنسبة لبقية لي باسكول هاش اي اوفرون ديسوندون اكوا ايكال est égal à QI moins 1, يعني sortie durant I moins 1 بار de QI moins 1 هكا هو شو بار. دونك هذاك كتاب دو فرون مونطون بار. دونك هذه هي ليكواسيون HI au front descendant est égal à QI moins 1. يعني توا كيفاش نربطوا الفرون هذا لورلوج هذا باش تربط بالكي 0 وهذه بالكي 1 اون سيري. هذه هي الميزه نتاع الكونتور اسانكرون. هذه تتربط لهنا وهذه تتربط لهنا. باهي وين هما لي سورتي نتاعنا؟ هما نفسهم. هذا مش يعطينا الكي 0، هذه الكي 0، هذه الكي 1، هذه الكي 2، هذه الكي 3. باش نلقاو هنا سو 5 بيت الفالور نتاعنا. وهذه اونفان الكي 4. باهي هذايا بالنسبة لي زورلوج اي لي سورتي. اش بقى عندنا؟ بقاو لنا لي زونطري دو فورساج. باهي بالنسبة للفورساج 1 on n'a pas besoin de forçage à 1 puisque هو S elle est active au niveau O. Pour le désactiver il faut le mettre à 0. دونك هنا باش نربطوا الفورساج هذوما الكل باش نربطوهم بجي ان دي بالجراوند هكا ربطناهم باش يوليو ديزاكتيف ما عادش يخدموا. الفورساج 1 ما عادش يخدم هنا كي لو كان مربوطين الكل بالجي ان دي. بالنسبه للفورساج 0 باش نستعملوه باش نعملوا الموديولو نتاعنا اللي هو الموديولو فوالا هنا هذوما زوم يكونوا للاخر حتى اللي يجي نكملهم لهنا حتى للاخر باش يقطعوا هذه هنا. ايوا مربوطين في البي سي سي خاطر مش في جي ان. قلنا كي طلعنا بك ليكواسيون لقينا اللي بور فير لو فورساج 0 لازم عندها Q0 et Q4. Q0 et Q4. دونك باش ناخذوا فين هي ال Q4؟ هذه هي ال Q4. دونك هذه تاع الفورساج هذه Q4 والونطري الثاني هو ال Q0. هذه باش ناخذوا منها Q0 ونهبطوها لهنا. وين باش نربطوهم توا؟ باش نربطوا ونبدلوا اللون باش تبدا ديفيرون. دونك نحطوا لي ار الكل هذوما تاع الفورساج A0 مع بعضهم. وين يمشي وتجيهم هذه السورتي هذه تاع الفورساج يجي لهنا. دونك توا في الانستون اللي توصل فيها الكونتور يكونوا الكيو 0 والكيو 4 في الان اللي هي نورمالمون 17 في الديسيمال. il va dans quelques nanosecondes الكونتور يعمل ريميز à 0 il va être forcé à 0 ويقعد يحسب من 0 حتى ال 16 اللي هو الموديولو 17.